والله نتكلم عن المشروع، هو طبعا انجاز، احنا بنعتبره انجاز مش مشروع، لان هو بيضيف للرياضه المصريه بيضيف للبنيه التحتيه للمنشات الرياضيه في مصر، وبيخليها دوله بيحطنا من مصاف الدول اللي هي مؤهله لاستضافه احداث عالميه، كاس عالم، بطولات اولمبيه. المشروع معمول، لو نتكلمنا من اول الديزاين، حتى الديزاين شارك فيه مكاتب خبرة أجنبية، مكاتب إيطالية، مكاتب إنجليزية. المشروع عموما بنتكلم في سعة 91,000 متفرج، مجهز ومقابل لكل الاشتراطات الدولية واللجنة الدولية للاتحاد الرياضية والفيفا. هو الديزاين ده احنا أول مرة هتشوفه في مصر، تمام. يعني أول مرة يتعمل في مصر، وأول مرة يمكن في الشرق الأوسط كله. يعني نظام انت عامل استاد معلق، يعني معتمد كله على السسبندد كيبل ستراكشر، اللي هو شايل كل السقف اللي حضرتك شايفه بالستيل ستراكشر اللي هو، ومش حاجات خفيفه، لا يعني احنا بنتكلم في ديزاين هو معتمد على نظام الكابلات اللي هي شايله الاسقف بالحجم ده كله. مساحه التغطيه السقف حوالي 52,000 متر مربع. الماتيريال كلها جايه من بره، جايه من فراري، سيجا فراري. هو اولا من حيث المدرجات، فاحنا ده اول استاد هيبقى 3 مدرجات، مش 2 بس. يعني دايما تلاقي في الاستاد حتى بتاع برج العرب هتلاقي فيه مدرجين بس، هنا اول استاد فيه 3 مدرجات. عندنا 118 غرفه هوسبيتاليتي، ضيافه اللي حضرتك كنا بنشوفها في كاس العالم، هي اللي قدامنا دي اللي فيها ازاز، دي اللي هي المتفرج قاعد جوه في ليه في اي بي بالظبط. 118 غرفه. الاستاد مجهز بحيث ان هو يستضيف اي محفل رياضي، كل حاجه معموله صح، كل حاجه معموله. الخدمات الثانيه احنا عندنا طبعا في 30، يعني مساحه الاستاد حوالي 130,000 متر مربع، دي المساحه الانشائيه. فيها 30,000 متر مربع دي منطقه تجاريه فيها حوالي 65 محل. في الاستاد نفسه فيه طبعا غرف حكام، غرف لاعبين، كل ما هو يشتمل على لاستضافه الماتشات، كل ما هو العماله دي. طبعا هو كأي مشروع هو بيزود فرص عمل كتير جدا كتير جدا، وكلها عماله مصريه. ساعات بنستضيف او بنستعين بخبرات اجنبيه كسوبرفيجن، بس في الحاجات اللي هي جايه من بره، اللي هو جاي خبير اجنبي، وطبعا بنتعلم منه وبنستفيد منه، وان احنا نقدر بعد كده نعمل الحاجه دي من غير ما نعملها احنا. تبادل خبرات يعني. بالظبط، حاجه تبادل خبرات يعني. ولكن في الاخر لا، يعني احنا شايفين انجاز، شايفين حاجه بتضيف للرياضه المصريه، بتضيف الملعب خلاص في المراحل النهائيه بتاعته. طبعا كل متطلبات السلامه والصحه المهنيه متطبقه، سواء في الاكسكيوشن ساعه التنفيذ او سواء بعد كده. والصحه المهنيه متطبقه للكل، يعني سواء في ساعه التنفيذ او سواء بعد لما يستضيف ايفنت. يعني من اول الانستليشن لاول التنفيذ، وبعد كده في التشغيل، كل ده معمول حساباته، وكل ده معمول. فانت معرفه او الخبره اللي بتطلع منها من الحاجه دي نفسها، دي كفايه اصلا ان هي بتنقلك في مكان تاني. انت اتعاملت خلاص في مع مقاولين، مع سب كونتراكتور اجانب، حاجات جايه من بره، ماتيريال جايه من بره، بتراقب عليها، بنستفيد او بنستعين بمكاتب خبره اجنبيه بتروح تفتش على الحاجات دي بره قبل ما بتجي لنا. كل حاجه معموله اكوردنج للستاندرد، وكل حاجه معموله من ضمن الدراسات اللي اتعملت قبل او في خلال او قبل بدايه المشروع. ان نظام اضاءه كامل، انت عندك نظام اضاءه داخلي ده للملعب، وعندك في نظام اضاءه خارجي كمان على الواجهه اللي بره. احنا حتى لو اتكلمنا على الواجهه اللي بره، انت حضرتك هتشوف واجهه معموله من الواح الومنيوم، فيها 8 الوان، وعلى فكره هي بتحاكي العقد اللي هو العقد الفرعوني، فعشان كده الديزاين كمان داخل فيه حاجات المودرن، وداخل فيه الحضاره الفرعونيه بالظبط. فهو كمشروع كان متكامل. انت وانت ماشي على الطريق انت بتشوف تحفه معماريه بجد، بتشوف حاجه تفخر بيها فعلا، وحاجه اضافه للبلد، وحاجه للبلد كمان.
لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.